السلام عليكم الاخوة ديالي، تحياتي لكم. بزاف د الاخوة كيسولوني، كيتشوفوني كنعدل ديك القهاوي مقلوبين ولا شي قهوة صغيرة كنعدل الحليب كنعدل عليها القهوه. هذوك ماشي كما كيتسموا قهوة مقلوبين. هذوك بزاف د المقاهي ما كيخدموش كما كنخدموا حنا هنا في تطوان. حنا كنعطيو القهوة للزبون، كنحطوا القهوة حداه، هو كيختار. مثلا دابا هذا طربله نص نص، كنعدل له هيدا، هو كيشوف، يعني هو العبر اللي بغا هو كيعدل. مثلا بغا هنا، بغا هنا، هو كيشوف القهوة اللي كيشرب، هو كيعدل السكر اللي بغا. ومن بعد كندخلوا له الحليب، كندخلوا الحليب اللي بغا حتى كيقول لك هو بارك عليه. حنا ما كنخدموش بديك الطريقة الاخوان اللي كيخدموا بها بزاف القهوه، بالاخص مدينة تطوان. تطوان كيخدموا بالقهوة هذا الاخوان، وكاين قهوة في الداخل بزاف، ماشي في الداخل، حتى في الشمال كاين القهاوي كيخدموا بالقهوه، كيعملوا الحليب في كاس وكيعصر عليه. ولكن حنا هنا في تطوان كنخدموا بهذه الطريقة هذه، غير ال client كيسمي لك، بغا خفيفه، قاصحه، كيف ما بغا هو كتعطيها. تحياتي لكم الاخوان، والسلام عليكم.